Salam alaikum, j'espère que vous allez bien وصحتكم بخير. alors هذه فيديو تاع الرجوع تاعي على القناة اليوتيوب. ça fait très longtemps ما بنتش على اليوتيوب، توحشت بزاف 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 هاد لو دومين. الله غالب كاين بزاف عفايس اللي يشدوني على القناة تاعي باش نحط لي فيديو ايتو باغ اكزومبل لا غروسيس ومن بعد لاكوشمون ensuite الرحلة. دونك والله ما قعدت ومن بعد هذيك لا نيسونس تاع لو بيبي تربيه ايتو كوم سي لا بروميير اكسبيريونس. دونك كنا نتعلموا كنا نرفدوا شويه ومازلنا نتعلموا مي بون. دونك هنا اني وليت لكم بموس تاع الجزيه اللي حنديرها معاكم وحنكسبليكيها لكم ديتاي باغ ديتاي باش هكا ان شاء الله تنجح لكم. والى سيتوها ونجحت لكم ما عليكم غير تدخلوا لي تعليقاتكم على في لي كومونتير لتحت. دونك هنايا استعملت 125 غرام تاع سكر، زوج بياض بيض، 50 سنتيلتر تاع الماء، ومغرفه كبيره معمره مليح تاع العسل. هنا نحكم كاسرونه نحط السكر تاعي ونرمي عليه هذاك الماء 50 سنتيلتر وما نزيدوش عليهم. ما ميلا بان لكم بالك السكر ما تشمخلكمش ولا مي سا سوفي هكذا باش ما تجيكمش بزاف جاريه. واللي يحب يزيد لها الماء يديرها جاريه. انا في لوكا تاعي حبيتها تكون شويه خفيفه، ما حبيتهاش تكون ثقيله هكذاك. علاش؟ باسكو كوم سي البروميير جور تاع رمضان ماذا بيا ناكل حاجه تكون يعني خفيفه لو سوار مالغري كو لا موس تاع الجوزيه شويه ثقيله. مي انا تجريتها شويه مانيش حابه ديك يعني الصيام بعد نفطروا ما تزيدوا ناكلوا حاجه ثقيله هايتو. دونك انا ستلها غير شويه تاع ما باش تجيني شويه خفيفه لا مستاعي. دونك هنا كيما قلت لكم درت السكر في الكاسرونه، حطيت عليه الماء وخليته يذوب في هذاك الماء. دونك هنايا كيما راكم تشوفوا اون فوا دابلي هاوليك لو ريزولطا يبان غير الماء وحده. دونك هنا دابلي السكر نخليه يبقبق هكذا كيما راكم تشوفوا لمده واحد 4 ا 5 مينوت هو يبقبق، يعني لو طون لي كيما حنا نقولوا يشد روحه فوالا. دونك غير اللي تجوز واحد 5 مينوت هكذاك نرمي عليه هذيك المغرفه تاع العسيله، نرميها كامل في هذاك الماء ونسي نخلطها بمغرفه تاع الحطب. فوالا نخلطها باش ندخل هذاك العسل في الماء والسكر هذا ما كان. دونك هنا ما بيت ما العسل نخليه تاني يتغلى. انا نروح نوجد لا دوزيام بارتي تاع هاد لا روسيت هذه فيها 3 بارتي. دونك لا بروميير وجدناها تاع الماء والسكر والعسل. هنايا نجوزو الى المرحله الثانيه وهي نحكموا بياض البيض. زوج حبيبات بيض نحينا لهم البيض تاعهم نحطوهم دون ان ريسيبيون ولا دون ان بول ونروحو نطلعوهم اونانج نخفقوهم حتى يولونا بياض بيوضه كالثلج. فوالا يطلعوا كالثلج. هنا شعلت الباتور تاعي ا غراند فيتاس وراني نطلع في بياض البيض تاعي حتى يوصل لدرجه وين كي نقلب لو بول هذاك ولا يعني وين راني نخدم كي نقلبو ما يطيحليش البيض تاعي. الا وصلت وين قلبت هذاك لو بول وما طاحليش بياض البيض هنا نعرف بلي خلاص كمل خفق وسي بون. فوالا شوفوا هنا كي قلبته ما يطيح ما يزود ما والو. اونتر طون نروح نشوف هذيك العسيله تاعي هنا راهي تبقبق غنلقاها تبقبق. نحب نطفي الفرنو ونروح نحكم البيض تاعي نعاود نشعل الباتور ونجيب العسيله تاعي ودوكا كي نشعل الباتور نبدا نضرب في البيض تاعي او ميم طون نفرغ غير بالعقل هذيك العسيله يعني السكر والماء والعسيله نسيي ندخلهم بيان داخل البيض او ميم طون راني نضرب فيهم. هنا غير نكمل نحكم لو ريسيبيون تاعي هذاك نغطيه بالبابي الومنيوم وانا جي بريفيري ندخلو قبل في الفريجيدير يبرد ليه واحد 2 سوايع هكذا باش يشد روحو شويه ومن بعد نبدا نعمر في لي فيغين تاعي. هاوليك لو ريزولطا فينال جاني كومام كيما قلت لكم او ديبي جاني خفيف وشايد روحو او ميم طون ماشي خفيف هذا ما كان. دونك هنايا نجيب المكون
الاساسي تاع هاد لا غوسيت الا وهو الجوز. هنا تاني الجوز قسمته على 3 بارتي. دونك هدايا راني حنفتو ونخليه شويه خشين. هادوما حبيبات خليتهم باش نديكوري لا فيغين تاعي من الفوق، خليتهم هكذا كبار. هادوما نروح نرحيهم خشان كيما راكم تشوفوا لهنا. اللي حب يزيد يرقق يرقق، هادي سي او شوا. وانا كان عندي ديجا من قبل الجوز مرحي رقيق. هنا حكمت لي فيغين تاعي بيسكو سي بيرسون، الوغ حكمت سي فيغين. درت سيفيرين، ما درت 7 ما درت 8، درت 6 باسكو الموس تاع الجوزيه ثقيله وتقهم. دونك تاكلي وحده سا. وما حبيتش ندير بو زعما نخلي الغدوه من داك، باسكو جو بريفير ندير ان اوتر ديسير. هذا ما كان. دونك هنايا راني عمرت لا بروميير كوش تاع الجوزيه. انsuite درت في وسطها هذاك الجوز المرحي خشين، وزدت لهم اون دوزيام كوش تاع لا موس تاع الجوزيه. وهنا راني نديكوري. دونك هنا حكمت الجوز تاعي المرحي رقيق. هنا نروح نجيب حبيبات تاع الجوز الكبار ديكوريت بهم، وهاوليك لو ريزولتا. دونك هنا راح نحطهم في الفريجيدير يزيدوا يبردوا مليح واحد 3 سوايع ونخرجهم. هنايا اونتر طون ما دخلتهم في الفريجيدير، انا قلت في بالي نديكوريهم على فان بلا فوي دور. فينالمون لقيتها خلصت لي، جي با في اتونسيون. معليش كان عندي البيستاش، جي بريفيري ندير دي بيستاش باش نكاسي لا كولور هذيك. فوالا دونك هاوليك لو ريزولتا فينال. ان شاء الله يكونوا عجبوكم. لو غو تاعها الي اكسترا اوردينير، بزاف بنينه. ان شاء الله تجوها وتقولوا لي. وما تنساوليش لي جيم تاعي وابوني بور لي نوفيل اي لي نوفو. بقاو على خير.